يا سيدنا وجه الحنين، بوجهنا فراقك مبين، هذا وداع بالاجماع كلها تقول. على جميع أهل السماوات، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. نحن خدام الحسين، ما كنت أحسب أن الحسين يميل إلى العراقيين بعدما فعلوه بأبيه وأخيه من جفاء وخذلان. فإذا كان المختار إلى جانب الحسين فإنه لمنتصر. يا علي بس خدمتك عزة نفس والباقي ذلة، كل خادم انطاك العقد وبعمرك كله، لو انت العشق غيرك نمله، والما يعجبك يا حسين هذا الخير من خيرك، ما رخصت روح البشر غيرك، لابس ارتب خيمتك ولزفتك يا ابن الحسن، عطشتك يا دمع مثل الشميع برد الطوفان، ارتب خيمتك ولزفتك يا ابن الحسن. شوفوا حتى السينما تسوي سياحة، ما عندنا دار عمي. الله يوفقك ان شاء الله. عاد روحي. مع السياحة شلون حلوة. يدلون عم الجوار، يدلون. يا من ذكره يا من ذكره. رجال الله رجال الله من بصرتنا شيعنا، يا سيدنا كرامك صار عدي. ما قرأوا بس له متقدمة إلا يعني الثوابات ظالة بالشارع كلها توزع. زوين شنو زوين ايش تاكل؟ اندومي بيض. اندومي بيض والله شلون تاكل؟ عود مثل ذول الكوريين. اذا خلي لك بيضة كاملة بعد على اليمين تستحمل الكاميرا. شنو هاي؟ شنو عود مخلطه شيء؟ شفت فيديو عجبني اسوي. اي شنو؟ هيك يسوون هم شنو؟ اي يا اخي مو يحطونها هيك؟ تسوي spicy انت شنو؟ هم يسوونه مثل. والله هم هيك ياكلون صدق هم. زين اقول لك هم ياكلون البيضة كاملة، تخلي لك بيضة كاملة. وبيضة مو نفس بيضهم.